السلام عليكم. هذا vidéo spécial لل coiffeur اللي كنت نحسن عنده. بالك ما باش نعرف القيمة تاعه بيا، ولا بالك ما حلفنيش الحظ نعرف القيمة تاعه بيا. جيت ندير لك هذا ال vidéo spécial ليك. توحشت كيفاه كنت تسقسيني على الكوبا وانا نقول لك كيما مداري وانت تفهمني. توحشت كيفاه كنت تجرحني بال lame وتقول لي معليش دوك نديروا لها شوية الشب، وانا نقول لك سماح راك مسامح. توحشت الصوت تاع ال tondeuse. توحشت كيفاه كنت نقول لك خفف منها شوية بصح خلي كيما راه وانت تفهمني. توحشت كيفاه كنت تحسن لي sautoir ومن داك تعيبني. معليش. توحشت l'ambiance اللي عندك خويا، راك جاي تحفف. الحاج كبير عليكم، خليه يفوت. ها اليوم كاين Champions League ولا لا؟ اسمح لنا بزاف بزاف يا coiffeur، نبغوك. coupez عليا، ça y est coupez coupez ما تمشي. C'est normal، دوك ما كاش حفاف. حفاف حاجة لازم مع الحلاقة تاع دروك، ما ينجمش يحفر روحه. كاين اللي عنده امورات، كاين اللي سيشوار، كاين اللي يدير lisseur، كاين اللي عندهم اللي يتبعوا la mode ويتبعوا ال lissage وامورات و dégradé، ولازم la nuque ولازم les pattes واللحية امورات، كاين ما يقدرش يديرهم من روحه. برك شوية شيوخه كي عنده tondeuse يحفر روحه ب boule à zéro وخلاص ويريح. نعيطوا للناس التليفون يخلوا ال numéro ديالهم، نعيطوا لهم هيا يجوز direct، يجوز يحفف ويطلع للدار normal. ما كانوش يخرجوا من الديار كاع. انا واحد منهم ما كنتش نخرج. كانوا كبار شعرهم، كانوا مغفلين، كانوا بزاف شعرهم، كانوا كبار. اللي دير نص ساعة وبزاف زيد ستيكي تزيد هاك العزيز. ما déjà قال لك لازم يدخلوا واحد بواحد، لازم ما يكونش، لازم يكون بعيد متر. هاك تشوف كيما تشوف، نحينا كراسة هكذا، كرسي واحد يخدم.